عيسى هلا بدي اسألك سؤال، انت بتشوف حالك رومانسي؟ شو الرومانسية بالنسبة لإلك؟ يعني انت شو بتفهم الرومانسية؟ هلا انا بعرف الرومانسية انه هي انك تقول كلام حلو، انك تتغزل بمرتك، انك صحيح. الرومانسية الحقيقية شو اللي رب هي؟ العالمين ذكرها بالقرآن اللي هي المودة والرحمة. صح. هيدي هي الرومانسية، هيدي هي الحب، هيدي العشرة. يعني انت لما يكون في هيك بينك وبين زوجك مودة مودة وفي ورحمة. رحمة، يعني بتحسي صح. فيه، هو بحس فيك. انت اذا كنت هيك تعبانة او مريضة او هيك نفسيا تعبانة، وجيت انا حنيت عليك وطبطبت لك صح والله ورحت بيسوى ظهرتك 100,000 كلمة واخذتك حلوة. ورحنا واجينا. وشو في احلى من هيك بعد؟ مش انه انا اقعد والله ننزل على السوشيال ميديا والله حبيبتي ويا عمري ويا عيوني. الحب مش على السوشيال ميديا، الحب هو داخل البيت. كل شيء وداخل البيت بيني وبينك اساسا، ولا قدام حدا. كل شيء خارج المنزل. انا ريما من اول ما تزوجنا فهمتها كم نقطة، والحمد لله هي التزمت فيها وانا بلتزم انا فيهم بسمع نفس الشيء الكلمة. كمان. ريما انا قلت لها اول ما تزوجنا، قلت لها نحن لازم انه اي شيء بيصير بقلب بيتنا ما بيطلع برات العتبة، واول ناس هن اهلي واهلها. ممنوع منعا باتا لو بدها تموت ما بيخبروا اهلها ابدا. في شغلة تانية اللي هي حبنا نحن ومعاملتنا نحن هي فقط بتكون داخل البيت، ولما نكون لحالنا فقط، مش لما يكون في عالم، لما يكون في حدنا ناس. المعاملة هي بيناتنا نحن، مش كرمال ريما تشوف حالها قدام العالم انا كيف عم اعملها قدام العالم ولما يروح العالم بصير عاملها معاملة تاني. هيدي مش من صفات الاسلام ولا من صفات الاخلاق. والرجل يعني هو الرجل نفسه مو صفاته انه والله انا قدام العالم اقعد اتغزل بمرتي واعطيها كل الحب وكل الحنان، وبس روح على البيت مثلا انقرا قتله على سبيل المثال يعني. نحن باذن الله وما توفيقنا الا بالله سبحانه وتعالى.